السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا طومبوريزاسيون اخرى اللي هي تي اون ولكن ميمواريزي. يعني ملي كتسالي لا طومبوريزاسيون ديالك كتبقى هذيك لاطا ديال هذاك البيت دو فان دو كونت تيبقى A1 حتى كنديروا ليه واحد الروزيت. الا ما درناش ليه رينيسياليزاسيون دائما هذاك البيت غيبقى اكتيفي. دونك غنمشيو نيشان اللوجيسيال بلا ما نطولوا في الفيديو. غادي نمشيو للطومبوريزاسيون هنايا وغادي نلقاو هاد هما كاينين نورمالمون كاينين جوجات، كاينين جوج ديال لي انستركسيون كيديروا نفس العمليه. كاينه هاد اس تيري اس او في او ار زد وكاينه هاد اس. حنا غادي ايمن نخدموا بالاسهل حاجه هي هاد اس. دونك هنا غادي ناخذوا واحد لا لين، غناخذوا هاد الكونتاكت باش غادي ناكتيفيو هاد الطومبوريزاسيون وناخذوا قدامها هاد لا سورسي اللي غتكون طومبوريزاتور اس اللي هو تي اون ميمواريزي. غناخدو لين اخرى اللي غنديرو فيها البيت دو فان دو كونت، يعني ملي غادي تساليك لا طومبوريزاسيون غيتاكتيفي هذا وغنديروه كي اكتيفينا واحد لا سورسي. لونطري اللي غادي نعطيوه هي او 124.0. حنا كنا درنا في الطابل بنيمونيك كنا عطيناها مارش، وهنايا الطومبوريزاسيون غادي نعطيوها تي 4 مثلا. اوكي، وهنايا بالنسبه لهاد ليدونتيفيكاسيون تنديرو اس 5 تي دياز، نديرو مثلا 5 سكوند نديرو اونطري. البيت دو فان كونت خاصو يكون عندو نفس لادريس ديال التيكات ديال هاد الطومبوريزاسيون يعني التيكات. دونك غادي نديرو التيكات، وبالنسبه لا سورتي ديالنا غادي نعطيوها الادريس ا 124.0 اللي كنا عطيناها في الطابل ديال منيمونيك السميه ديال لومب. غادي نشارجيو البروغرام ديالنا، غنمشيو لهاد شارجي ونديرو وي. غنمشيو للسيميلاتور ديالنا. بطبيعه الحال اللي ما عرفش كيفاش يجبد السيميلاتور راه يرجع الفيديوهات اللي فاتوا غادي تلقى كيفاش. غادي نديرو فيزياليزاسيون من هاد النظيرات اللي هنايا وغادي نمشيو لهداك السيميلاتور. بطبيعه الحال لي زادريس خصهم يكونوا بحال 124 حنا درنا طومبوريزاتور تي 4. دونك حتى هنا غادي نديرو ل 4. غادي نديرو اون مود ران بي وناكتيفيو هاد البوطون مارش اللي عندنا هنايا. دونك باش ملي نبغيو اكتيفيو من لادريس ديال او 124.0 اللي هي هادي. دونك هو الطومبوريزاتور اسير كيحسب لينا هنايا اين فوا غادي تسالي هذيك 4 سكوند غي اكتيفي لنا لا لومب. كما كتلاحظوا معايا هنا لا لومب ديالنا شعلات من بعد ما سالات الطومبوريزاسيون. لاحظوا معايا من نحيد ايدي على هاد المارش اللي كي اكتيفي لنا الطومبوريزاتور لا سورتي ديالنا بقات اكتيفي. علاش؟ حيت حنا اختارينا واحد الطومبوريزاتور لي ميمواريزي كي ميمواريزي لينا هذيك لا فالور اللي وصل ليها. دونك غادي الا بغينا حنايا نعاودو ناكتيفيو الطومبوريزاتور خاصنا نديرو واحد البوطون اخر اللي كيدير لنا رينيسياليزاسيون ديال هاد الطومبوريزاتور. هذا باش يمكن لنا ديك الساعه نعاودو لا طومبوريزاسيون. غنديرو ستوب، غادي نمشيو نحيدو فيزياليزاسيون من هنايا وغادي نزيدو واحد لا لين واحد الريزو من هنايا نحيدو نديروه في الاخر تحت. فوالا، غادي نزيدو فيه واحد البوطون اللي غادي نسميوها مثلا او 124.2. غنديرو دوبل كليك على هاد الريكتونغل ونعطيوها ريس رينيسياليزاسيون، نسميوها رينيسياليزاسيون. وفي السورتي اللي عندها خصنا نديرو الروزيت. الروزيت ملي غادي نجبدوها غادي نمشيو اوبيراسيون سور بيت هذه اللي كاينه اغوش هنا، غادي نلقاو واحد ار. الا سيليكسيونينا هنا غادي تلقى هنا لتحت كاتبين لنا ميزا زيرو. دونك غادي نديرو دوبل كليك عليها باش غادي تزاد لينا هنايا. هنا عطينا واحد دي بوين دانتيرغاسيون يعني اشنو باغيين رينيسياليزيو. دونك خصنا نعطيو لادريس ديال هذاك الطومبوريزاتور. لادريس ديالو بطبيعه الحال هي تي 4. غنديرو تي 4 وهنا غادي نمشيو نشارجيو البروغرام ديالنا. نديرو وي ونديرو فيزياليزي لو بروغرام. غادي نمشيو للسيميلاتور غنديروه اون مود ران بي وغادي ناكتيفيو الطومبوريزاتور
ميمواريزي ديالنا. قلنا كنأكتيفيوه ببوطون مارش اللي لادريس ديالها هي 124 0. هي هادي طومبوريزاتور. هنايا ادروات انا راسي كيحسب لينا كي ديكونتي هذيك لا طومبوريزاسيون. اين فوا غادي يوصل للزيرو يعني لا طومبوريزاسيون ديالنا غادي تسالي، غتشعل لينا لا لامب، يعني غاتاكتيفي هذاك البيت دو فان دو كونت، وهذاك بالدور ديالو غادي اكتيفي لنا لا لامب، يعني راه لا لامب ديالنا شعلات من بعد هاد الطومبوريزاسيون. المهم حتى لهنا ما كاين حتى مشكل. ملي غنحيدو يدينا على هذاك البوطون اللي كيأكتيفي لنا الطومبوريزاتور، قلنا الميمواريزي كيخلي لنا هذيك البيت دو فان دو كونت محافظ على هذيك لا فالور. الا بغينا نعاودو الطومبوريزاسيون مره جديده خاصنا نديرو ليه الريميزا زيرو عاد باش نقدروا نستافدوا مره اخرى. دونك الريميزا زيرو درناها بلادريس او 124.2. دونك هي هادي. ملي غنكوشي هادي لا لامب ديالنا خصها تطفى. دونك غنكوشيها فوالا كما كتلاحظوا معايا لا لامب ديالنا طفات، وهنايا دار لينا الروزيت ديال تي4. دونك تي4 ولات فيها زيرو، يعني ما بقاش عندنا دابا لا ميمواريزاسيون. نحيدو يدينا على هذا البوطون ريس، ودابا نقدروا نلونسيو طومبوريزاتور من جديد. نوركو على بوطون مارش. هنا راه سير كيحسب لينا 3 2 1. من يوصل زيرو غاي اكتيفينا لا لامب. دونك ملي اكتيفا لا لامب غيبقى ماكتيفيها حتى نديرو حنايا لا ريميز ا زيرو. دونك ملي نديرو الريميز ا زيرو من هنايا لا لامب ديالنا غادي تطفى. هذا هو الطومبوريزاتور تي اون ميمواريزي. السلام عليكم ورحمة الله.